عسلامة مرحبا بكم في ابيزود جديد de la Minute Geek على Kyoto. اليوم باش نحكيو على سيستم d'info divertissement de chez Suzuki. Alors لهنا عندنا écran tactile entièrement tactile فيه 4 touches tactiles, il n'y a pas de bouton physique plus la touche تاع الفوليوم اللي نتعلي بيه وتوطي بيه. Sinon عندنا 4 icônes. لهنا عندنا la première icône اللي هي la radio. La deuxième icône c'est tout ce qui est téléphone, appel, journal et tout ça. Troisième icône, c'est média. Si notre téléphone est connecté via Bluetooth, donc notre média, je vais les musiques internes. Ou la quatrième icône, elle est tout ce qui est Apple CarPlay, Android Auto et bien évidemment MirrorLink. Sinon, on a la touche Home, c'est la touche تاع la boîte vocale بالطبيعة كي باش نحطوا التليفون نكونيكتيوه باندرويد اوتو ولا Apple CarPlay باش pour le GPS, donc c'est ce bouton là pour la boîte vocale. Sinon لهنا عندنا le troisième bouton اللي هو réglage. لهنا juste réglage général, tout ce qui est écran, langue, le réglage نتاع sono et de l'horloge bien sûr. Sinon, نرجعوا لهنا البوطون هوم ندخلوا لهنا لا راديو باش نبداو نفصلكم بالراديو. لا راديو لهنا نختاروا الفريكونس اللي نحبوا عليها وباش نسجلوها جوست نقعدوا ننزلوا pendant 5 secondes ولا 3 secondes على la station اللي نختاروها que soit 1 2 3 4 jusqu'à 6 stations on peut enregistrer. الحاجه الباهيه اللي عجبتني اللي اي ايكون ندخلوا لها ديما باش نلقاو الايكون ميديا، ديما باش نلقاو لي 3 ايكون الاخرين اللي يظهرونا في المنيو برينسيبال نتاع ليكران اللي هما ميديا، تليفون وكونيكتيفيتي كيما قلت لكم ابل كاربلاي، ميرور لينك واندرويد اوتو. الوغ هذايا pour tout ce qui est radio. حاجه اخرى باش نقولها لكم اللي هي الريغلاج. الوغ البوطون ريغلاج هذايا كل ما ندخل الايكون il se transforme en réglage نتاع الايكون هذيك كيما لهنا باغ اكزومبل لا راديو كي ننزلوا ريغلاج وحنا في الايكون راديو باش تجينا ريغلاج تاع سونو بيان ايفيدامون ونوريو اسكو اسم الراديو يتحط ولا و لانونسمون دو ترافيك. كيف نمشيو لهنا باغ اكزومبل انا تليفوني تاعو كونيكتي على لو سيستيم لهنا ديريكتومون فيا بلوتوث ننزلوا عليه كيف بون لهنا عندنا لي زابيل لي كونتاكت وبالطبيعه باش نكلموا شكون. ولهنا كي ننزلوا ريغلاج باغ اكزومبل في التليفون اسكو نختاروا لا سونوري نتاع التليفون ولا نتاع الكهرباء كي يجينا ان ابل. سينو لهنا في الميديا نختاروا اسكو احنا عندنا اون كارت اس دي خاطر السيستم تاعنا يقبل اون كارت اس دي ولا بلوتوث ولا اوكسيليير و يو اس بي بالطبيعه كان عندنا فلاش ديسك نحب نحطوا فيه غنيات ولا حتى دي فيلم دي في دي خاطر السيستم تاعنا يقبل دي في دي ليكتور دي في دي. سينو لهنا عندنا لا كاتريام ايكون اللي كيما قلت لكم هي اندرويد اوتو، ابل كاربلاي وميرور لينك. دونك انا شنو عملت لهنا جي كونيكتي الخيط نتاعي لليو اس بي نتاع الكهرباء وتوا نحطوه في التليفون ونلاحظوا اللي المنيو نتاع التليفون نتاعنا il va directement se projeter على l'écran نتاع الكهرباء كيما قلت لكم لهنا ولات عندنا ديريكتومون ابل كاربلاي. حاجه اخرى عجبتني اللي هي البوطون الوسطاني هذايا لا بتيت اتوال كي ننزلوا عليها سي ان راكورسي كو سوا باش تبدلوا الغني ولا الراديو لي كونتاكت نتاعنا والجورنال دابيل نتاعنا. ولهنا كنحبوا بالطبيعه نديكونيكتيو التليفون اللي حطيناه بابل كاربلاي ولا اندرويد اوتو. الوغ لهنا باش نعاود نكونيكتي تليفوني بيسكو انا ديكونيكتيتو من l'écran. Voilà, directement j'ai mis bon. Donc ابل كاربلاي هذه هي البروجيكسيون تاع التليفون وكيما قلت لكم في الفيديوهات السابقين اللي راهو ما يعطيناش لي زابليكاسيون الكل نتاع التليفون هذا باش ما يقلقش الكوندكتور نتاع الكهرباء. بيان سور يعطينا لي زابليكاسيون دو باز اللي هما تليفون، ميوزيك، جي بي اس تاع التليفون، لي ميساج، جوجل مابس بالطبيعه كانك صاببها في تليفونك تجيك
وتعطيك زاد سبوتيفاي وايز واتساب معناها tout ce qui est application de base. ولهنا عندنا les raccourcis نتاع les applications les plus importantes نتاع التليفون اللي هي directement le plan لهنا والتليفون لهنا والموسيك لهنا وبالطبيعه يعطيك الريزو والوقت. ونرجعوا ديريكتومون من الاول هو كيما في التليفون نتاعنا عندنا لو بوتون نتاع المنيو برينسيبال ديريكت يرجعنا لهنا. Alors qu'est-ce qu'on va tester aujourd'hui? On va tester le GPS pour choisir une destination, par exemple باش نقولوا la station service la plus proche. Juste ننزل على البوتون هذايا نتاع البوîte vocale ونقول par exemple la station service la plus proche ou le restaurant le plus proche. Par exemple aujourd'hui on va tester le restaurant le plus proche. Le restaurant le plus proche. L'option la plus proche que j'ai trouvée est Redcar. Voilà. Avenue de Carthage, هذا un restaurant. Sinon نمشيو le réglage. في الديسبلاي بالطبيعه نجموا لحظه بركه لو ديسبلاي نقاويو اللومينوزيتي ولا نقصوا فيها نتاع ليكرون اسكو نحطوه مود جور ولا مود نوي بالطبيعه باش ما يقلقش العينين. بالطبيعه في الليل لازم تحطوا مود نوي. سينو عنا لهنا عنا لورلوج نتاع الكرهبه من الفوق وكيما قلت لكم وين ما ندخلوا الكل ايكون عندها الريغلاج نتاعها. لهنا بالطبيعه في ابل كاربلاي نوليو البوطون هذايا كي ندخل الايكون تاع ابل كاربلاي نوليو ما عادش نجموا نستعملوا الريغلاج بالطبيعه خاطر يولي بروجيكسيون نتاع التليفون على الاكران نتاع الكرهبه. سينو هذه هي كانت لا مينوت جيك على ليكرون تاع سوزوكي سويفت. سينو بار سا باش نعطيكم بتي ريزومي. ليكرون فيه الحقيقه il est très facile à l'utilisation. انا الحقيقه جربته ما عنديش درجي قاعد نجرب فيه وديجا فهمت الكل. il est pas vraiment difficile, c'est très simple. عندنا 4 icônes plus les 3 boutons les 3 touches tactiles اللي هما على اليمين ولهنا الفوليوم اللي تعلي بيه وتوطي بيه. وحاجه اخرى باش نقول لكم البوطون هذايا الفوقاني اللي يسكر به l'écran un seul clic يعمل ميوت ديجا تشعل لك ميوت لهنا وكي نقعدوا ننزلوا pendant 3 secondes يسكت complètement l'écran. C'est tout ce que j'ai à dire اليوم في l'écran نتاع سوزوكي. ان شاء الله نتقابلوا في d'autres épisodes تاع لا مينوت جيك نحكي لكم على كراهب اخرين. اقعدوا معنا. n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne نتاعنا وتحطوا le petit pouce bleu على la vidéo et merci.